بنية تحب شاب، جابوه شهيد، فقالت افتح قبرك حبيبي وارجع وياي، افتح قبرك حبيبي وارجع وياي، فدوة ودي لي قميصك، ارد اشمه، ارد حضنه، ارد انام الليل يمه، راح اسولف له عليه كل شيء من كنت وياك امشي، تقول لي احبك، تقول لي احبك، وانا اقول لك فدوه سجل قلبك اسمك، ارد اقول له الليل وحش من يطيب جروحي بعدك، ارد اقول له ايش، ارد اقول له، ارد اقول له والله حب اللي يحبك، يقوم حبيبي وافتح قبرك، افتح قبرك حبيبي وارجع وياي، دز خطابتك يا احلى عاشق. امس عاتبت ابوي وتندم هواي، وحلف والله ذا ترجع يوافق، وحلف والله ذا ترجع يوافق. خادمكم الشاعر حسن المجروح.